ما خبختك، امبارح اشتريت قطعة ذهب لبسها براد بيت، حقها 1 مليون. مليون؟ مليون دولار اكيد. وانت شو جبت؟ ايه، ما انا اشتريت ساعة من سوق الاحد. هيدا اسمه Marche du Dimanche، معروف بفرنسا، هيدا brand جديدة. Oh wow، لو بتشوف هديك الجمعة سافرت مع رفيقتي على موناكو. اوه. وانت سافرت دخلك هيدي الجمعة؟ انا امبارح سافرت ورجعت، سافرت من بيروت على ضبية. ضبية هون يعني قصدك؟ No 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 no، هيدي منطقة جديدة اسمها ديباي، ها ديباي فتحوها بإيطاليا، هلا عم بعمل investment فيها. ايه. Wow، عن جد انت سوبر. يلا خلينا نمشي. ما بدك تترك tips انت كمان؟ ايه اكيد اكيد. دولار؟ خلص خلص رح اقول لك الحقيقة، أنا ما معي مصاري، ما معي أمشي حتى، بس إنه حبيت كون friends معك لأنك مهضومة وهيك، بس والله ما معي مصاري. فرتحت. لك ما بيأثر، لك ما أنا كمان مثلك لا معي مصاري ولا غنية كمان. عن جد؟ لا عم بمزح. Bye. You're a monster!